يا مبديء جمال الله يا نائب رسول الله يا كبيد المصطفى يا صاحب الوفا يا سر المرتضى يا سر المرتضى يا جيلان يا جيلان شيخنا الجيلان غوث الأعظم محي الدين عبد القادر جيلاني يا بحر الشريعة يا سلطان الطريقة يا بحر الشريعة يا سلطان الطريقة يا برهان الحقيقة يا نور المعرفة يا كاشف الأسرار يا غافر الأوزار يا طراز الأولياء يا عضود الفقراء